السلام الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس مات كو ال. المهم في هذه الحصه غادي ان شاء الله غادي نشوفوا التمرين رقم 14 بالنسبه لي زانتيغرال جينيراليزي. بالنسبه للتمرين رقم 14 اللي قال لك ايتودي لا ناتور دو لانتيغرال جينيراليزي اي، عطانا اي اللي هو لانتيغرال اي اللي هو لانتيغرال من 0 حتى لبلوس لانفيني د ليكس بود ناقص اكس مقسوم على 1 زائد اكس دي دو اكس. مزيان. وقال لك ايتودي لا ناتور ديال هاد لانتيغرال، واش هو كونفيرج ولا ديفيرج. اولا خصني نعرف فين كاين المشكل. عوض بزيرو، 1 زائد زيرو، وهنا ليكس بود زيرو، ما كاين حتى شي مشكل في زيرو، اذا المشكل راه باين في بلوس لانفيني. مزيان. اذا بما ان المشكل كاين في بلوس لانفيني، اذا مش خصني نمشي نخدم على بلوس لانفيني، ولكن انا كنعرف باللي كيوقعوا لي بزاف ديال الاشكالات ملي كيكون عندي لانتيغرال من زيرو لبلوس لانفيني. مثلا انا غنمشي ندير مثلا المكافئه لواحد زائد اكس بلس لانفيني راه هي اكس، ياك؟ المكافئه ديال واحد زائد اكس بلس لانفيني راه هي اكس. مثلا بغيت نخدم بداك الكورولير. مزيان. عندي داك الكورولير ديال الليميت ديال تي على بويسونس الفا فوا اف دو تي، راه شنو داك الكورولير. مزيان. بغيت نخدم بها مثلا هنا، صافي. راه كتقول لي داك الكورولير بان هذاك العدد اللي خصو يكون هنا يكون اكبر قطعا من زيرو، ما خصوش يكون كيساوي زيرو. اذا بالنسبه لي هنا غندخل واحد، هانتي هي لانتيغرال اي، هانتي عاولي هو لانتيغرال من 0 ل 1 ديال هاد اكس بو ناقص اكس مقسوم على 1 زائد اكس دي دو اكس، وهنا زائد لانتيغرال من 1 لبلوس لانفيني ديال اكس بو ناقص اكس مقسوم على 1 زائد اكس دي دو اكس. هذا ما فيه حتى شي اشكال، يعني راه كونفيرج. بقى لي عاد نشوف هذا واش كونفيرج ولا ديفيرج. الا كان هذا ديفيرج فهادو كاملين راه ديفيرج، كان هذا كونفيرج فهادو كاملين راه كونفيرج، صافي. يعني لا ناتور ديال هاد لانتيغرال اي محدد بهذا، اما حتى هذا راه كونفيرج حيت اصلا ما كاينش فيه شي مشكل لا في زيرو ولا في واحد. اذا بالنسبه ليا غادي نمشي لهاد لانتيغرال اللي هو من واحد لبلوس لانفيني، غنسميه مثلا باي ان. مزيان. غنسميه باي ان. لانتيغرال اي ان هو لانتيغرال من واحد لبلوس لانفيني ديال اكس بود ناقص اكس مقسوم على 1 زائد اكس دي دو اكس. مزيان. انا عندي المشكل هنا في بلوس لانفيني. شنو كنعرف الايكيفالون د 1 زائد اكس بلس لانفيني؟ الايكيفالون ديال 1 زائد اكس وفوازيناج دو بلس لانفيني راه هي نفسها اكس، صافي. الفوازيناج دو بلس لانفيني شنو هو الايكيفالون ديال 1 زائد اكس؟ هنا ما عرفتش واش نقدروا نخدموا بريمل. الا بغينا نخدموا بريمل حيت كدو ريمل كتقول 1 بلس لانفيني كونفيرسي الفا اكبر قطعا من زيرو، اكبر قطعا من واحد، يعني ما نقدروش نخدموا واقيلا بريمل هنا، ما علينا. المهم بالنسبه للايكيفالون د 1 زائد اكس بلس لانفيني راه هي اكس. الا قلت لك الايكيفالون د اكس بو ناقص اكس بلس لانفيني ما تقدرش تعطيه، صافي. يعني هي نفسها اكس بود ناقص اكس. اذا هنايا الفونكسيون هذه اللي سميتها بالفونكسيون اف دو اكس، هذه هي سميتها باف دو اكس. فاف دو اكس او فوازيناج دو بلس لانفيني شنو ايكيفالون شنو؟ اكس بو ناقص اكس كتبقى اكس بو ناقص اكس حيت ما علقاش الايكيفالون ديالها. الا قلت انها ايكيفالون شي حاجه خصني نمشي نحسب الليميت ديال اكس بود ناقص اكس على داك الحاجه نلقاها واحد. مزيان. هنا ممكن تلقى شي حاجه حيت كنعرفوا الليميت في بلس لانفيني. مثلا هنا القواعد ديال الليميت في بلس لانفيني كتساوي زيرو، خصها تكون اكس، يعني اكس بو ناقص اكس بلس لانفيني. لا صافي، شوف بلاش ما نخربقوا راسنا نخليها اكس بو ناقص اكس، وهنا ليكيفالون د 1 زائد اكس بلس لانفيني راه هي اكس. اذا الا كانت هذه كونفيرج بلس لانفيني حتى هذه كونفيرج بلس لانفيني. غنشوفوا لا ناتور ديال هذه. مزيان. لا ناتور ديال هذه في بلس لانفيني. لاحظ معايا باللي انا كنعرف القاعده ديال الليميت، صافي. كنعرف القاعده ديال الليميت، داك الكورولير اللي غتلقاوها تما غتلقاوه في الملخص في صندوق الوصف. الكورولير اش كتقول لي؟ كتقول لك بان الا لقيتي الليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اش ديال اكس على بويسونس الفا فوا الفونكسيون اف دو اكس ديالك. دابا حنا اف دو اكس ما تعتبرهاش هذه هي هذه، صافي. اكس على بويسونس الفا فوا اف دو اكس لقيتيها كتساوي زيرو. فهنا كتقول بلي لانتيغرال من ا حتى بلس لانفيني بحيث ان ا اكبر قطعا من زيرو ديال اش ديال اف دو اكس دي اكس كونفيرج سي داك الفا مالو اكبر قطعا من واحد. مزيان. يعني خصني نلقى شي عدد الفا، انا نلقى شي عدد الفا يكون اكبر قطعا من واحد باش نقدر يعني ونضربو في هاد الفونكسيون اكس بو اكس ناقص اكس، اكس بو ناقص اكس على اكس، ونلقى الليميت باللي هي زيرو. غير واحد الدقيقه، واحد الفيديو كيتمونطا، صافي. ونلقى
الليميت هي زيرو. خصني القواعد ديال الليميت ديال اكس بو. كنعرف بلي الليميت ديال الاكس بو د اكس ليميت كون اكس طون فيغ بلوس لانفيني ليكس بو اكس سور اكس كتساوي ليا بلوس لانفيني. يعني من هنا الا درت المقلوب، يعني الليميت كون اكس طون فيغ بلوس لانفيني هنا اكس على بويسونس ان، بحيث ان ان ابارتونون ان ايطوال، فالليميت من اكس طون فيغ بلوس لانفيني درت المقلوب ديال اكس على بويسونس ان على اكس بو اكس، هادي راه كتساوي زيرو. اذا حنا لاحظ معايا الفونكسيون ديالي هي هذه، الا حيدت هنا الفونكسيون ديالي هي هذه اكس بو ناقص اكس. شنو هي واحد على اكس بو اكس، يعني هنا واحد على اكس بو اكس، حيت اكس بو ناقص اكس هي واحد على اكس بو اكس. اذا هنا خصني نضرب شي اكس صافي على بويسونس الفا، بحيث ان الليميت تعطيني زيرو. انا هنا اش كنعرف؟ كنعرف بلي الليميت كون اكس طون فيغ بلوس لانفينيت اكس على بويسونس ان، بحيث ان ان بارتونون ان ايطوال، هادي شحال كتساوي على اكس بو اكس؟ كتساوي زيرو. اذا انا هاد اكس هادي خصها تحيد باش نلقى اكس على بويسونس ان على اكس بو اكس. مثلا نختار انا داك اكس اللي غنضرب فيها، ندير اكس او كاري مضروبه في هاد الفونكسيون هادي. مزيان. الا اختاريتي اكس او كاري غادي نشوفو هادي عندنا في الكور. هاد الكولير وهاد الكريتيك وهاد الشيء راه غير كيساعدوك باش تلاقوا، يعني ما خصهمش يكونوا معقدينك يعني بزاف بهم، ولا راه كل وحده كتساعدك بانك تلقى لا ناتور صافي. هما مساعدين يعني فين ما هادشي تحسبوا، هما كيبقاو ديال الريفيرونس، يعني كتبقى ترجع لهم مرجع بالنسبه لك. يعني هادي كتشبه لشي حاجه صافي في البلاصه. اذا هنا نقول ليه ليميت كون اكس طون فيغ بلوس لانفيني ديالاش ديال اكس او كاري مضروبه فاش نبدل اللون، نحط فونكسيون ديالي ديال واحد على اكس بو اكس. هادي شحال كتساوي؟ هنا واحد اكس مع اكس تمشي، غتبقى ليميت كون اكس طون فيغ بلوس لانفيني ديال اكس على اكس بو اكس. حنا عندنا ان كينتمي لان ايطوال كيبدا من واحد، يعني ممكن هنا تختاروا واحد. يعني ليميت كون اكس طون فيغ بلوس لانفيني اكس على اكس بو اكس شحال كتساوي؟ زيرو. مزيان. وهنا غادي نقول ليه هذا يعني بالنسبه لالفا هنا شحال كتساوي؟ لاحظ معايا اكس اس جوج، يعني الفا هي جوج اكبر قطعه من واحد. اذا من هنا شنو لانتيغرال من اش؟ من داك واحد لبلوس لانفيني، ما يمكنش تبدا من زيرو، من واحد لبلوس لانفيني عليها فرقت هنا من واحد لبلوس لانفيني ديال ديالت هاد دي اكس على اكس اكسبونونسيال اكس اي كونفيرج. وإلا كان هذا كونفيرج يعني هذا كونفيرج، فلانتيغرال الفونكسيون المكافئه ديالو مالو راه كونفيرج. يعني بالنسبه لي هنا دونك لانتيغرال من واحد لبلوس لانفيني ديال اف دو اكس دي اكس اي كونفيرج. يعني بالنسبه لهاد لانتيغرال هذا هنا بينت بلي راه كونفيرج، هذا كونفيرج. وهذا اساسا راه ما فيش المشكل، راه يكون كونفيرج، يعني المجموع ديالهم كيكون كونفيرج. اذا هنايا راه لقينا بلي اي كونفيرج، هذا كونفيرج وهذا كونفيرج، الجمع ديالهم كيكون كونفيرج. اذا لانتيغرال اي حنا بينا بلي لا ناتور ديالو راه كونفيرج اي كونفيرج. هذا هو الاستنتاج اللي خرجنا به من هادشي هذا كامل. عرفت شحال وصلنا الوقت؟ 8 دقائق. صافي بارك علينا. نشوفوا في حصه مقبله ان شاء الله تمرين اخر.